والله ديما نحن نتبعوا المنظمة العالمية للصحة، l'Organisation mondiale de la santé l'OMS، تونس معناتها البلدان العربية والكل يتبعوها. فما ديزيتود، فما ايتود امريكان ديرنييرمون ورات اللي معناتها عملوا ديزيتود وعملوا تجارب وكل شيء على صغيرات، وشافوا معناتها الجماعة اللي عندهم ليزاليرجي الحساسيات من ليزاليرجي اليمونتيغ اللي الون تيرم يظهروا راهو، ليزاليرجي مش يظهروا من اللي هما صغار كهو، تنجم ما يظهرش توا يظهر حتى هما كبار كهول، فهمت؟ وهما مخطرين، فهمت؟ كيما لازم كيما معناتها برشا امراض، حتى الديزارتروز وكل الحاجات الكل معناتها توا اللي يوليو خارجين ساعات حتى في 35 او 36 تلقى امراض قول قبل معناتها ما كانوش يجيو، وهذه الكل راهو تابع ساعات ليزاليرجي اليمونتيغ، معناتها ما نحكموش على توا سافا ولا برشا الكبار يقول لك مثلا احنا كلينا وعملنا وما صار لنا شيء، سي با فغي معناتها بالحق فما ديجا تكون حاجه تتخبى ومن بعد فوالا، وانت كي تجيك ولا كي يجي المرض ولا حاجه تقول ليه ماهيش ما عندهاش علاقه، لا عندها علاقه الون تيرم، فهمت؟ دونك ماذا بينا نتبعوا معناتها القواعد البين به. المنظمه العالميه للصحه معناتها حتى كي خرجت ليتود امريكان هذيا قالت اللي معناتها نجموا هاكا بعد 4 شهور معناتها 4 موا ريفولو تسكروا الاربع شهور، نجموا نبداو ندخلوا بشويه بشويه الخضره وبعديك بشويه بشويه النشويات اللي ما فيهاش الجلوتين، وبعد الجلوتين اللي فيها الجلوتين معناتها الحاجات اللي فيهم القمح وكالشعير الكل معناتها يجيو من بعد كيما المقرونه الكسكسي الحاجات هذوما. من بعد ديرنييرمون لا سوسيتي فرانسيز دو لا بيدياتري تاع طب الاطفال وكل شيء، ديرنييرمون في جانفي 2018 خرجت دراسه معناتها واكدت اللي ماذا بينا ما ندخلوا حتى شيء الا ما نعملوا 6 موا ريفولو معناتها 6 اشهر. باهي احنا توا شنو باش نقولوا لهم؟ 4 اشهر ولا 6 اشهر؟ 6 اشهر. 6 اشهر. فوالا. الام تتسائل تقول لك في ال6 اشهر الصغير باش يكون يعتمد كان على الحليب، الحليب يشبع وحده؟ فوالا اكزاكتومون بعد ال6 اشهر الحليب ما عادش وحده كافي، اما قبل ال6 اشهر يكون كافي. كافي، حتى الماء ما يستحقش، ديجا حكينا فيه في الموضوع نتاع الرضاعه الطبيعيه، اما توا لا تولي باش ندخلوا الماكله بشويه بشويه خاطر الحاجيات نتاعو كثرت باش تطلع بشويه بشويه، ولازم حتى الماء ندخلوه له خاطر الماكله مش باش تجيب لنا معناتها كميه نتاع الماء اللي حاجته بها الرضيع. باهي هات نبداو بالسهل، نبداو بالماء. وقتاش نعطيوه الماء وقداش من مره في النهار وقداش كميه؟ الماء هو قد الحاجيات نتاعو معناتها قد ما هو يحب مش كل دقيقه، وماذا بينا مش في وسط الماكله، فهمت؟ موفيز ابيتود من اللي هما صغار ماذا بينا ذيك نبعدوا عليها. باهي اول حاجه باش نبداو بها الخضره فاتت، نحاولوا ديما نختاروا الخضر اللي ساهل الهضمه نتاعها وتبدا معناتها معناتها خضره الفصل والا غله الفصل، كيف كيف الغله كيف كيف. لي 15 بروميي جور نتاع السابع شهر معناتها 15 يوم الاولانيين ماذا بينا نبداو ندخلوا شويه القرع الاخضر القرع الاحمر، مثلا بون البطاطا تابعه نشويات زاد كيف كيف نحطوا شويه معناتها كل حاجه شويه شويه شويه، مش كونتيتي كبيره راه معناتها فريمون من الاول كي باش نبداو نذوقوا نوكلوا بالمغرفه راه سي تري ديفيسيل لو كومبورتمون باش يبدا من حاجه ليكيد باش يولي حاجه ان بو بلوس سوليد، ماهيش سهله معناتها يفو لو كومبروندر. فما صغار ما يقبلوش راهو من الاول. كي نقولوا مثلا نقرع احمر وقرع اخضر بطاطا وغيره مع بعضهم الكل برودو ولا كل حاجه واحد؟ فوالا يفو ميو مره هكا شويه قرع اخضر مره قرع احمر مره سفناريا باش هو يعرف معناتها يولي عنده يعرف يفرق في المطعم. فوالا المطعم الواحد هو بيدو يولي معناتها مغروم، خاطر كي باش نعملوا ان ميلونج راهو سي با اغريابل برشا للصغار بل حتى الكبار يذاك، مره ندخلوا شويه سبناخ مره معدنوس، فهمت؟ دونك كل مره حاجه زيد حتى شي يولي برودو نتاعنا نحن ما نكملوهش الشهر السابع الا ما بريسك ذاق لي ليغوم الكل. ماذا بينا في ال 15 يوم الاولانيين كما قلت لك نبداو بالخضره قبل ومن بعد نعملوا الكومبوت نتاعنا اللي بالغله. الغله انا هي المستحبه معناتها محبذينها برشا للصغار من الاول، ماذا بينا يا تفاح يا انزاز توا مثلا لي زاغرو، ماذا بينا مش لازم البرتقال خاطر قارص عليهم شويه وكالحموضه راه برج صغير نتاع مدالينا نعصروه لهم في فمهم ولا في المغرفه سي لارجمون سوفيزون. باهي بعد ندخلوا للسبع اشهر كملنا السبع اشهر الكل باش ندخلوا سامحني الثامن شهر 8 موا، كي ندخلوا 8 موا ابارتيغ دو 8 موا باش ندخلوا لي بروتيين البروتينات الحيوانيه اللي هي موجوده في الحوت، ماذا بينا الحوت الابيض نازلي الميغلان والا السول هذوما الخفاف ونجموا نعطيو منهم، راهو الكميه قد مغرفه الزرير
مش باش نحطوا معناتها حوته كامله ولا نبداو بشويه بشويه. فهمت بروغريسيفمون نشوفوا ساعه قبل ولا فماش شي حساسيه فماش شي حاجه قلقته. جينيرالمون هذوما ما يعملوش الحساسيه جينيرالمون. اما ما نعرفوا فما ليا دي كا بارتيكولي كيف كيف اللحم ماذا بينا شويه مره دجاج مره اسكالوب مره لحم احمر نبعدوا شويه على اللحم علوش من الاول زاده خاطر حتى عمليه الهضم نتاعو اصعب خاطر فيه دهون اكثر من اللحم البقري. الكبده زاده شويه فهمت كل مره كل مثلا الجمعه الاولانيه كل نهار شوي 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 في الوجبه بركه في فطور معناتها وجبه الغداء تعدينا ليتاب هذيك سي بون الى اكسبتي وعجبه كل شيء دونك نوليو لا دوزيام سيمين كل مره حاجه ونزيدوا معاها العشاء. الكونتيتي بالطبيعه الحاجات نتاعو باش تكبر بشوي بشوي. كيفاش نحدوا الكميه؟ ساعات معناها الام تلقى صغيره هيك الكميه صغيره وتقول لك ليه ما شبعش ولا ما كملش صحنه ولا قداش الكونتيتي؟ هذه مشكله كبيره فاتت ديما. ليش بيكون هو شبع ما يظهر لها اللي هو باقي شويه. فوالا لي بارون ما صدق الرب يدخل الشهر السابع والبيدياتر قال لهم سي بون تو تي بيرمي مش تو تي بيرمي هو اونتر بارونتيز ابدا كل تحب تكبروا الصغير وبلا خاصه ما صغيرات راهو ديما نحطوا في مخنا راهو لا تاي معناتها سورتو لا تاي الطول نتاع الصغار راه ال ديبون معناتها دو لا تاي نتاع لي بارون زوز. نورمالمون لا لوجيك دي باش يجيو اطول هما من البو للام خاطر فما اون فورمول بيان ديتايي تورينا اللي هو الصغير باش يطلع اطول من الام والبو. اما راهو ما يجمش معناتها الام والبو يبداو معناتها متوسطين في التاي نتاعهم والصغير نحبوا يطلع طويل برشا والا خشين برشا. راهو معناتها ليسونسيال الكورب دو كرواسونس نتاعهم ريغلا كي نحطوا معناتها البوا والتاي الطول والميزان نلقاوها في المتوسط معناتها والا قد سي بون. المهم مش اقل ومش اكثر. معناتها تو يكبر بشويه بشويه سا فياندرا لو جور باش يكبر اما ما نبداوش كل شيء مع بعض. يسوفي حتى نحطوا له حوته كامل لا نحطوا اللحم معناتها ترونش كبيره لا راهو نبداو بمغرفه صغير ومن بعد المغرفه تولي مغرفه قهوه ومن بعد تولي زوز مغارف بروغريسيفمون ميم لا كونتيتي معناتها بشويه بشويه. اكثر حاجه نوصي عليها ما تدخلوش لا الملح لا السكر ني للكومبوت ني للبوتاج راهو معناتها ان غران بروبليم كان دخلنا الملح والسكر. فما حاجه غلطه ساعات يعملوها وبالحق معناها قابلت برشا ناس يعملوها اللي هو يحطوا له الخضره وما يقبلهاش يزيدوها السكر باش يكون مطعمها حلو ويقول لك تك يلقاها حلوه ياكلها. فوالا اكزاكتوم هذه مشكله كبيره. ريت ما قبلهاش هو ما يعرف حتى مطعم. انت سي تاتوا معناتها دو لوي ابروندر لي غو انا هما سكري وسالي. كان انت علمت ولدك من اول مره لو غو ناتوريل نتاع لي ليغوم والا الياغورتا والا الكومبوت راهو من بعديك معناتها بالحق مش تلقى مشاكل. تقول لي الياغورتا معناها ياخذ ياغورتا بلا سكر؟ الياغورتا باش نحكيو عليه في العام خاطر زاده كيف كان قبل النقاش 7 اشهر في 9 اشهر توا معناتها ايفو ميو من العام الياغورت والفرomage فري. فرomage فري معناتها لو فامو بتي سويس هذاك فهمتني. راهو ما فماش ناتوريل في حتى في تونس ما فماش حتى ناتور بون ما فيهوش بتاتخ مضافات ولا حاجه اما فيه راهو مضاف له السكر بخلاف اللي فيه كريم فريش اللي هي ما عندهاش حتى قيمه غذائيه اللي هو معناتها ايفو ميو نهار اللي باش ياخذ الياغورت وقت اللي يعمل عام ياخذ ياغورت طبيعي وهو بفو اللي مستانس بالكو ناتوريل نتاع الغله ونتاع الخضره ونتاع لي بروتيين وكل شيء مي فا با دوموندي حاجه سكري. اما انت كي هو يرفض يلزمك تحاول تقدمها له مره اخرى ما تقلقش. فوالا ميساج حتى ما كليش راه مش سي با مادام عنده الحليب يشرب في الماء وكل ما تخافش فهمت. ايفا مانجي بلو تار معناتها مش مشكله. باهي حتى لقداش وصلنا 8 شهور فوالا ل 8 اشهر. اونتر تون زاد لي ليبيد اللي هما مهمين برشا الدهون مهمين برشا للتكون تاع الجهاز العصبي نتاعو لو سيستيم نيرفو لو نوريسون دونك ماذا بينا يا معناتها هكا دوبليج زبده نحطوا معناتها هكا دوب اقل حتى مغرفه الزرير والا مثلا مغرفه نتاع قهوه نتاع زيت زيتونه هذوما الحاجتين زوز نستعملوهم. حاجات اخرين لا نحطهم كرو معناتها في الاخر في البرودو او موا باش حتى اللي عندهم كونستيباسيون ولا مقلقين يتفرهدوا معناتها حاجه ناتوريل وتفرهدوا خاطر في العمر هذاك جينيرالمون يبدا عندهم مشكله الكونستيباسيون. وكيما نعرفوا احنا علاش قلنا الماكله هذه الكل معناتها لازمها تدخل بشويه على خاطر التوب ديجيستيف نتاعهم مازال ماهوش ماتور 100% معناتها النضج نتاع المسارن نتاعهم والمعده والكل مازال ماهوش في التوب دونك لازمنا نستناو حتى العام هذاك علاش بشويه بشويه. والحاجه اللي هو ما قبلش ولا عمل اون رياكسيون ولا دياري كبيره نوقفوا فهمت. باهي في كيف في الويتيام موا معناتها ولا حتى الفام تاع السيتيام موا نجموا ندخلوا لي سيريال فهمت. نبداو مثلا بالروز نبداو مثلا البطاطا فيو اللي هي تابعه مجموعه النشويات معناتها تتشبع عندنا صغير وكل كيما قلت لك نحطوا شويه والا مثلا كان سي بون وقبل هذاك نبداو ندخلوا الحاجات اللي فيهم الجلوتين اللي هما جينيرالمون يعملوا حساسيه. مثلا نحطوا شويه مقرونه صغيره نحطوا زويده ونغفسوهم بيان سور مع الواحد وكل شيء اكرازي بالكدا
هي التكستور من الاول تبدا ليس بالكدا وان ميم طون ايبي زاده مش جاريه باش ما تشرقوش. ومن بعديك هاكا نحبوا معناتها اون دوا ليبيسيغ بشوي بشوي تولي اخشن بشوي بشوي. يجي فما صغار تبارك الله معناتها ميم حتى في 9 موا 10 موا تحط لهم دي ليغوم اكرازي ولا حاجات مفتفتين وكاريمون يمسوا بيديهم وياكلوا وسي تري بيان راه معناتها ماذا بيك في ليتاب هذيك خليه يبلبز ويمس وكل بوغ ادوري البلا اللي قدامه وباش هو بيدو يولي معناتها مغروم بالخضره هذيك. تولي كيما اللعبه. فوالا خير من اللي انت لا تحب كل شيء بروبر وتحط له تابلي وما يلزموش يمسخ ودار شنو. لا معناتها سي اون فوس ايدي وخايبه البراتيك هذيك. يفو ميو تحط له كي يولي باش يحب يبربش وياكل خليه ما يسالش يل في تو. على غالب ديما المراه تعمل ساكريفيس وتوسع بالها او موا بوغ افوار ان ريزولتا ا لون تيرم. باهي باهي وقتاش نوليو نخليوه يذوق معنا من نفس الطنجره؟ توا فما هذا سؤال بالكدا هو اتابل يبدا انا يجم ياخذ بون الياغورت اللي قلت لك عليه والفرomage فري فو معناتها اللي ريش ان كالسيوم وفيهم برشا كالسيوم ونافعين برشا ابارتيغ من العام. مولينا ما عادش ندخلوا قبل مالغري خاطر ديما لا نوتريسيون الي فولو راه قبل كانت تدخل قبل ودايوغ حتى قبل برشا فما كانوا يدخلوا هو مش باهي. حساسيات اللي تجي وزاد الماتوراسيون كما قلت لك نتاع لي زانتيستان مازال ماهمش معناتها بري باش دو ريسيفوار معناتها الحليب هذاك كيما الليدفاش كيف ابارتيغ دو ان ان معناتها المسار ماهمش حاضرين وقابلين باش يستقبلوا الياغورت هذاك ولا الحليب. حتى كي نحنا ما فماش ديريكسيون راهو تجي من بعد. دونك ما نقولوش هكا اللي عطيتو سي بون وكل شيء. نحنا ماذا بينا نحاولوا في العام. ثم صغيرات يعطيهم البسيسه اللي بالقمح وكشعير وكل شيء. باهي مسموحه اما تبدا مرحيه بالكدا وبلاش فاكهه. راهي الفاكهه اللي بيرميس ابارتيغ دو 3 ans. خاطر تعمل ديزاليرجي معناتها مخطرين برشا وغراف. دونك ماذا بينا في 3 سنين واحنا بدنا نخاف على صغارنا حتى يعملوا شي ديفوس روت ولا تحللهم يصيروا ديزاكسيدون برشا حكايه الفاكهه. دونك ما يصيرش البسيسه نخلطوها مثلا بشويه زيت ومثلا نحطوا لهم شويه هكا بنان بوغ لو غو سكري قبيكه في الغله انا عطيتك ما عطيتكش البنانه نجموا مثلا هكا 4 بنانه اكرازي بالكدا بالكدا تولي لهم كيما فوالا هذيك الوحيده. اما الاخرين راهو طايبين التفاح والنزاص ما لينا ميسالش كرو اما برج بركه تعصره لهم. اما البنانه تو بو ليتيليزي زاده نجموا نخلطوا بها مثلا البسيطه كي يوليو في 9 موا 10 قراب للعام يوليو ياخذوا منها المهم بلاش فاكهه. فوالا الدرعك باش تقول لي زاده معناتها دخلت النشويات اللي فيهم جلوتين وكل. المشكله نتاع الدرع ابار لافلاتوكسين اللي مثلا الدرع كي باش تاخذه ما تحطوش في بلاصه منديه ولا في الهواء وكل شيء تستحفظ عليه زاده باش ما نضروش الصغير ولا الكبير كيف. فما مشكله كي باش تخلطوا بالحليب ولا تاخذوا بحذايا حاجه فيها حليب حتى كان دخلتوا بالماء يجوا معناتها الكالسيوم هذاك يتنحى. فهمت خاطر الدرع سي ان كيلاتور دو كالسيوم ينحي الكالسيوم. دونك يلزموا بعيده على الحليب. فوالا وماذا بينا نحن باش بوغ ايفيتي الحساسيات والحاجات الكل ناخذوا ولي زانتيستان يبداو ماتور بعد العام. البسيس هكا في 9 اشهر والدرع ابارتيغ من العام. العسل كيف ابارتيغ من العام. زاد مشكلته برشا صغار انا معناتها نعرف حتى في لي فامي تري بروش يقول لك لا ثم عادات نعطيو العسل ونعطيو راهي غلطه كبيره. راهو برشا امراض اللي معناتها بالحق يبو بروفوكي اون مالادي تري غراف. لو بوتوليزم البوتوليزم هذايا معناتها يجي من بكتيري تنجم تجي غاديكا في العسل وكل شيء وتنجم معناتها تعمل مشكله في السيستم نيرفو لي ميساج من السيستم نيرفو ما يتعداوش للبدن الكل. دونك كيما البوازون تدخل في لي زانتيستان تاع الصغار وتعمل لهم ايتا كلينيك خايب برشا. ودونك ايفو ميو نبعدوا عليه حتى اللي خذا يقول لك هكا تعدى سافا دونك من بعد يجم راهو تصير مشاكل. نبعدوا احنا عليه هكا في العام ما علاش مزروبين بشوي بشوي. تو بقدره ربي في العام 3 سنين بريسك ياكل كل شيء. في العام كي تحط اتابل كيما سالتني فاتن ايفو ميو لي زيبيس ما نحطوا لهم معناتها كان لا فامي تحط شويه هريسه في الكحل كمون زاد شويه اللي ان بو فور فهمت ثوم هكا يبدا كرو بون لي كروديتي مثلا شويه ليتو شويه طوماط معناتها فريش تتحط ما يسالش ماذا بينا الماكله نتاعنا حتى كي باش ندخلوا من الاول بلاش طماطم كونسيرف نحطوا ديما طوماط فريش بشويه بشويه بوغ سابيتوي بالجو هذاك. ومن بعد ماذا بينا حتى قبل بعديك معناتها مش لازم ندخلوا الحاجات اللي ياسر كومبليكي في الماكله اللي تعمل له غاز والا يعني على الاول علاش ما قلتلكش مثلا نحط له كناريه في الواحد في البرود نتاعو خاطر لي فيبر نتاعها قويين على المسار معناتها مش نحطوا كل شيء ما فهمت. نقرا انواع القرع الاخضر الاحمر بوثقاله عندنا لي فوي سبناخ المعدنوس سفناري هذوما سي ديجا باهي سوفيزون هكا ولا مش لازم مثلا وقت الرومان وتلقاه ساعات
صغيرات يبداو في 6 موا ولا 6 موا تقول لك خلينا نعصر له كعبات لا ردوا بينا راه الي فور زاد الرمان معناتها لي فيبر اللي فيه الالياف قويين برشا على المصارى نتاع الصغار. واضح. شكرا لك مريم، يعطيك الصحه. ميرسي بوكو. ان شاء الله تكون نصائح تاع اليوم وصلت للامهات الكل اللي حايرين كيفاش يتعاملوا مع تغذيه الرضيع. يعطيك الصحه. شكرا لك. نتقابلوا الجمعه الجايه ان شاء الله. ميرسي بوكو.